أنا معلم رمزي، كل عام وانتم بخير إن شاء الله. أهلا وسهلا. بدي أحسن عندنا بالمعهد 4000 سيدنا. حلقة. هي والدته. أهلين. كلام مسألة بعدين صار ذاكرة. إيه، ذاكرة ما عندي. الماضي لا، يعني الماضي، الماضي اللي عارفه، الماضي اللي عارفه. أما في عنده بنت ولدي قبل إصابته بيعرفها، بس شافها بيعرفها. عنده ولدين بعد لا ما بيجي، ما بيعرف. رجال مثل ما حضرتك تقول صارت ضمن قطاع. ايه ما كان بيزرعوا من حوالين الضيعة أكثر شيء بيزرعوا. والله من ناحية المنطقة بشكل عام يعني تحديدا اللي عندنا مزروعات فيها، عندنا أرض النهر هاي بيزرعوها قمح وشعير. والله عندنا والله ما بعرف كيف. حسب الضيعة المنطقة بيكون فيها أبقار ولا في بقر. بيزرعوا خضروات وشغلات. من ناحية هي كانت سابقا التركيز أكثر شيء على الثروة الحيوانية. الله يسلمك. حلت علينا البركة، حلت علينا البركة. اب الوطن، اب الوطن، والله اب الوطن يا عمي. ان شاء الله ينعاد عليك وعلى هالأمة بخير. عيوب الزوز. احلى عيد بمر عليك. كل عام وانتم بخير سيد الرئيس. الله يحميكم يا رب ويخلينا اياكم. يلا كل عام وانتم بخير.